Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. اليوم إن شاء الله غادي نشرح الدرس الثالث للسنة الثانية إعدادي فرنسية اللي هو les atomes et les molécules. يعني بالعربية les atomes هما الذرات، les molécules هما الجزيئات. أول حاجة غادي نبداو بها اللي هي l'atome. غادي نبداو بواحد définition de l'atome، يعني تعريف ديال l'atome. L'atome يعني الذرة est une particule، هي واحد الجزيئة infiniment petite، هي واحد الجزيئة صغيرة بزاف. indivisible يعني ما نقدروش نقسموها، et de forme sphérique. de forme sphérique يعني عنده واحد الشكل كروي. دابا عرفنا بان الذره هي واحد الجزيئه صغيره بزاف ما كتقسمش ليا وعندها واحد الشكل كروي يعني بحال الكره. غادي نمشيو لثانيا ديمونسيون دو لاتوم، يعني الابعاد ديال الذره غادي نعرفوا. بالنسبه للذره هي صغيره بزاف، يعني ما غاديش نقدروا نستعملوا المتر ولا السنتيمتر ولا داكشي. يعني الا بغيتي تمشي من مدينه لمدينه كتسول شي واحد ولا كيقول لك من هاد المدينه الاخرى شحال، كتقول ليه مثلا 30 كيلومتر. الذره صغيره بزاف راه ما غاديش نقدروا نستعملوا حتى المليمتر، كنستعملوا واحد الوحده اللي هي على قدها اللي كتسمى ليا 1 نانومتر، كنرمزوا لها ب ان ام صافي. وبالنسبه لواحد نانومتر كتساوي لي 10 اس ناقص 9 متر. غادي نمشيو لثالثا سامبول اي موديل دو لاتوم، يعني هنا غادي نعرفوا كيفاش كنرمزوا للذره. بالنسبه للذره لاتوم سامبوليزي باغ لا بروميير لتر دو سون نوم لاتين، يعني مثلا بحال ذره الهيدروجين هذه ها هي سميتها الهيدروجين. لا لتر ديالها الاول هو اش، يعني هاد الهيدروجين غادي نرمزوا ليها باش، يعني لا لتر ديالها الاول. هذا الشيء اللي كيقولوا لي هنايا. اي اكري باغ ان ماجيسكول، يعني كنديروه ماجيسكول كما قلت لكم. هاد الهيدروجين غادي نديرو اش بحكا كبيره ماجيسكول. parfois une deuxième lettre est ajoutée et écrite en minuscule. في بعض الاحيان يعني كنفوتوا هذيك لا لتر الاولى، كنديروا لا لتر الاولى وكنتبعوه لا لتر الثانيه وكنديروها مينيسكول. انا نعطيكم مثلا غادي نمشيو للكلور. هاد الذره سميتها الكلور بلاتي عفوا. هاد الذره ديال الكلور ها هي الكلور. هاد الكلور ما غاديش نرمزوا ليها بالسي كبيره، حيت الكربون حتى هو كيبدا بالسي كبيره. الكربون كنرمزوا ليه بالسي كبيره، ولكن هاد الكلور باش غادي نميزوه كنبداو ليه الحرف الاول سي اون ماجيسكول وكنتبعوا الحرف الثاني اون مينيسكول بحال سي ال كما كتشوفوا هنا صافي. المهم هنا غادي نمشيو للموديل دو لاتوم. موديل دو لاتوم يعني هنا غادي نحاولوا نبقاو نرمزوا لاتوم بواحد الاشكال اللي هما دائريين، وكل وحده وغادي نديروا ليها واحد الحجم ديالها صافي واللون ديالها باش يبقى يميزها بالنسبه لكم نتوما في هاد المستوى ديالكم. غادي نمشيو لهنا مثلا الهيدروجين هاد الهيدروجين السامبول ديالو هو اش. كنرمزوا ليه بواحد دواره صغيره كما كتشوفوا، اللون ديالها ابيض صافي. كنرمزوا لوكسيجين، يعني هنايا في هاد البلاصه ما خاصش يكون الكربون، هنا نديروا بلاصه الاكسجين صافي. بالنسبه للاكسجين هو هذا، ها هو هذا هو الاكسجين، هذا هو الرمز ديالو. بالنسبه للون ديالو لون احمر كما كتشوفوا. غير هنايا في بلاصه هذه خاصها تكون يعني هاد الحجم ديال هاد الدائره هنايا ولا هاد السيرفاس ديالها خاصها ديروها صغار، ديروها قد ديال الكربون، يعني بدلوا الاكسجين بالكربون. جيبوا في بلاصه الاكسجين ديروا الكربون وديروا هاد الدائره النيت، ولا كنديروها بالاسود. في بلاصه الكربون هاد الدائره اللي بالاسود نخليوها النيت ونلونوها بالاحمر صافي. غير هنا تخالط لهم. من بعد عندي النيتروجين اللي هو الازوت. السامبول ديالو اللي هي ان، اللون ديالو ازرق وهو كبر شويه من الاكسجين، حيت حنا في هاد البلاصه قلنا كاين الاكسجين. من بعد تابعوا الكربون، يعني في هاد البلاصه خصو يكون لي الكربون كما كتشوفوا هذا هو الصيغه ديالو، هذه هي السميه ديالو الكربون، واللون ديالو اسود صافي اسود. يعني في هاد البلاصه هذه في هاد الخانه رجعوها كربون، غير هاد الدوار هنا تولي ليا بالاسود وهاد الدوار هنا تولي ليا بالاحمر صافي. وهنايا راه غادي دير هنا دير الاكسجين، هنا الاكسجين وهنا الاكسجين. اما هنا غادي دير هنا الكربون، هنا الكربون وهنا دير السي صافي. وهاد الدواره غادي يكون اللون ديالها اسود. من بعد غادي نمشي الصوديوم الرمز ديالو ان ا، يعني لا فورميل شيميك ديالو ان ا. هذا هو كيتكتب هكا بالفرنسي، بالعربيه هو هذا الصوديوم. الصوديوم ما دايرينش ليه
لا لون لا هذيك ما عاطينوش شي رمز ديالو صافي. بالنسبه للكبريت اللي هو السوفر، الرمز ديالو السامبول ديالو اس، وعنده دواره بالاصفر وهي كبر من ديال الكربون. بالنسبه للكلور هذا هو الصيغه ديالو سي ال بالعربيه الكلور، هو دواره بالاخضر وكبر من ديال السفر صافي. وكاين عندي لو فيغ اللي هو الحديد اللي الصيغه ديالو اف او، وعندي النحاس الصيغه ديالو سي اي اللي هو الكويفر صافي. دابا غادي ندوزو للفقره الثانيه اللي هي لي موليكول ديفينيسيون دو لاتوم. هنا خاصهم يديروا ديفينيسيون ديال الموليكول ماشي لاتوم، هنا صحوا هاد لاتوم بموليكول. هنا لا موليكول اي لا بلو بتيت بارتي دان كور بيور، يعني الجزيئه هي اصغر جزء في واحد الجسم خالص. كور بيور هو جسم خالص et conserve les mêmes propriétés chimiques de ce corps. وهاد لا موليكول كتحافظ ليا على نفس الخصائص ديال داك الجسم. دابا عرفنا بان لا موليكول اللي هي الجزيئه هي اصغر جزء في واحد الجسم خالص وكتحافظ ليا على الخصائص ديالو صافي. يعني مثلا اللي كان لونه احمر راه حتى الموليكول ديالو تلقى لون احمر صافي. هذا هما اللي كيقصدوا به. une molécule est d'un ou plusieurs atomes interconnectés. يعني الموليكول كتقدر تكون لي مجموعه من الذرات ديال لي زاتوم صافي. مثلا بحال الماء هو ولا كان ما نمشيوش للماء، غادي نمشيو مثلا الثنائي الاكسجين ديوكسيجين هو O2. O2 راه هو واحد الموليكول كتكون من جوج ذرات ديال الاكسجين صافي. هادشي اللي بغاو يقصدوا هنا. دابا عرفنا بان الموليكول الجزيئه هي اصغر جزء من واحد الجسم ياك، كتحافظ ليه على دوك الخصائص ديالو. من بعد عرفنا بان الجزيئه اللي هي الموليكول كتقدر تكون ليا هي اصلا ما كتكونش ليا من بحال دابا مثلا فاش غادي نقول لك عفوا فاش غادي نقول لك اش يعني الهيدروجين هذا راه اتوم. علاش؟ حيت كيبان ليا غير بوحدو. ام فو غادي نقول لك اش 2 اللي هو الديهيدروجين هذا راه كيتسمى ليا موليكول حيت كتكون ليا من جوج ذرات ديال الهيدروجين صافي. يعني الا قلت لك مثلا الماء اللي كنشربو الصيغه ديالو هي H2O، هذا تا هو موليكول، وهاد الموليكول كتكون ليا من جوج ذرات ديال الهيدروجين وذره ديال الاكسجين. دابا غادي نمشيو للفورميل دون موليكول. La molécule est représentée par une formule qui contient les symboles des atomes qui la constituent. Puis nous ajoutons le nombre de chaque type d'atome à la droite et en bas de son symbole. أنا غادي نشرح لكم. هنا عفوا هذه راه الديوكسيجين هما داروا لها الديهيدروجين، هنا خاصها تكون H2 هي الديهيدروجين، وهما راه غلطوا هنا في كل شيء. هنا غادي ديروا الديوكسيجين هو O2، هنا الديازوت هو N2 صافي. هادو بثلاثه خطأوا فيهم. بالنسبه مثلا غادي نمشيو ل H2O. H2O اللي هو الماء غادي تكون ليا من H2O، يعني هنا درت العدد ديال الهيدروجين جوج ذرات ديال الهيدروجين، وهنا راه كتكون واحد ما كتبقاش تبان يعني ذره وحده ديال الاكسجين. مثلا المهم هادو ما تنساوش تصحوهم. هنا الديهيدروجين يعني هنا H2 عقلوا عليها، وهنا غادي تكون ليا الديوكسيجين اللي هي هنا O2، وهنا تيازوت N2. هادو ما تنساوش تصحوهم. غادي نمشيو مثلا لو اللي هو H2O. H2O كيتكون ليا من جوج ذرات ديال الهيدروجين وذره ديال الاكسجين. حنا درنا جوج ذرات الاولين ودرنا جوج لتحت ديال الهيدروجين ووحده ديال الاكسجين، خلاص ما كنكتبوش واحد. مثلا غادي نمشيو لوزون اللي هو O3. هاد لوزون كيتكون ليا من ثلاثه ذرات ديال الاكسجين حيت هادي بوحدها كتسمى الاكسجين، و O2 كتسمى ليا الديوكسيجين صافي. اما هادي O3 اللي هي الاوزون صافي، يعني تكون ليا من ثلاثه ذرات ديال الاكسجين. غادي نمشيو مثلا للبيطان. الصيغه ديالو C4H10 كيتكون ليا قلنا السي هو الكربون، الا درت لك 4 يعني هنا كيتكون ليا من 4 ذرات ديال الكربون، كنديرو H10 يعني لتحت يعني هنا 10 ذرات ديال الهيدروجين. هذه مثلا هي الصيغه ديال البيطان. هنا غادي نمشيو الكورس بيور سامبل اي كور بيور كومبوزي. يعني كور بيور سامبل هو الجسم الخالص العادي ولا البسيط، كور بيور كومبوزي المركب صافي. هنا غادي نديرو التعريف ديال كور بيور. Nous appelons le corps pur chaque corps constitué d'un seul type de molécule. دابا فاش غادي نقول لك واحد الجسم خالص يعني كيتكون من نوع واحد ديال الموليكول. مثلا فاش غادي نقول لك H2O اللي هو الماء،
راه غادي تلقى الماء كيتكون ليا مثلا تلقى فيه غير الذرات ديال اش 2 او، يعني هذاك كور بيور جسم خالص. ولا كان لقيتي كيتكون اش 2 او وشي ذرات اخرين ما بقاش جسم خالص. غادي نمشيو le corps pur simple. Un corps pur est celui dont la molécule est constituée d'un même type d'atome. دابا الكور بير سامبل يعني الجسم الخالص البسيط هو اللي كيتكون لي من نوع واحد ديال الذرات. انا نعطيكم مثال. مثلا الديوكسيجين اللي هو O2. هاد O2 راه كيتكون لي من جوج ذرات ديال الاكسجين، يعني او ذره ديال الاكسجين وذره ديال الاكسجين، جوج ديال الاكسجين، يعني هذا كور بير سامبل. صافي علاش كيتكون لي من نفس الذرات، ما يمكنش تلقى فيه شي ذره اخرى، ها هو غير O2. مثلا ديهيدروجين حتى هو كيتكون لي من جوج ذرات ديال الهيدروجين H2، يعني هذا حتى هو كور بير سامبل. هنا غادي نمشيو للكور بير كومبوزي، يعني الجسم الخالص المركب. Un corps pur composé est celui dont la molécule est constituée d'atomes de type différent. يعني الكور بير كومبوزي هو اللي عنده الجزيئات كتكون ليا من ذرات مختلفة. صافي انا غادي نعطيكم مثلا المونوكسيد دو كربون CO، هذاك ثنائي اكسيد الكربون كيتكون ليا من ذره ديال الكربون وذره ديال الاكسجين، يعني هذا كور بير كومبوزي. علاش؟ حيت ما كيتكونش ليا من نفس ذره. بحال دابا O2 راه كيتكون ليا من ذره الاكسجين وحده، هذا سميناه كور بير سامبل. ولا كان هذا اللي هو مونوكسيد دو كربون كيتكون ليا من ذره الكربون وذره الاكسجين، يعني كور بير كومبوزي. نعطيو مثال اخر، مثلا لوكسيد دو فير 3، هذا غادي تقراوه في الكاتريام، غتقراوه شنو هو وكيفاش كيجي. مثلا غتقراو عليه شي معلومات في لوكسيداسيون دو فير، يعني كيفاش لو فير كيتصدى. صافي المهم هنا Fe2O3، هاد Fe2O3 كيتكون قلنا Fe هو لو فير كيتكون لي من جوج ذرات ديال الفير كيتكون لي من ثلاثه ذرات ديال الاكسجين، يعني هذا كور بير كومبوزي. يعني راه هاد لوكسيد دو فير غادي تلقاه كيتكون غير من هادو، ولا كان هادو راه فيهم جوج ذرات ديال الفير وثلاثه ذرات ديال الاكسجين، يعني كور بير كومبوزي. غادي نمشيو لواحد الغومارك. المهم هنا les molécules peuvent être représentées par le modèle moléculaire. هنا كنقدروا نعطيوهم واحد الموديل لي زاتوم هادو لي موليكول كنعطيهم واحد الموديل. علاش حنا خدمنا قبيله ودرنا الالوان، هنا فين غادي نستعملوها. مثلا فاش غادي نقول لك الماء قلنا كيتكون ليا من ذره ديال الاكسجين وجوج ذرات ديال الهيدروجين. صافي يعني H2O هو الماء، كيتكون ليا من جوج ذرات ديال الهيدروجين وذره ديال الاكسجين. وحنا قلنا بان الذره ديال الهيدروجين قلنا راه عندها واحد الدواره صغيره وبيضاء، وقلنا الاكسجين دواره كبار منها ولونها في الاحمر. هذاك الشيء اللي كتشوفوه هنا، هذه هي الذره ديال الاكسجين، وهادو اللي دايرين بها جوج ذرات ديال الهيدروجين. كذلك ومثال بالنسبه للديوكسيد دو كربون اللي هو CO2، قلنا الكربون واحد الذره بالاسود هي هذه، هي، والاكسجين كبر منه بالاحمر، هما. صافي يعني هذه التمثيل ديال ثنائي اكسيد الكربون. بالنسبه للديوكسيجين كتكون لهم جوج ذرات ديال الاكسجين، قلناهم الاكسجين الذره اللون ديالها بالاحمر، يعني دواره ودايره بالاحمر، عفوا قلنا دواره وبالاحمر. صافي ماشي ذره بالاحمر، دواره وبالاحمر. هنا الديوكسيجين هما جوج دوارات بالاحمر، يعني O2. بالنسبه للميثان هو كيتكون ليه من ذره ديال الكربون اللي هي بالاسود ودايرين بها 4 ديال الهيدروجين اللي هما بالابيض. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنساوناش من خالص الدعاء ديالكم، دعمونا بلايك وابوني. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.